تشهيتهم الفطور وقلت ضروري نحضرهم معكم بروشيطه ولا قطبان ديال لاداند غنحضرهم معكم بتتبيله مميزه، كيجيو فتيين كيذوبوا في الفم. جربوهم على الطريقه ديالي واكيد غادي يعجبوكم. بالنسبه للمكونات غنحتاجوا واحد 500 غرام ديال لاداند، واللي ما بغاش يمكن ليه يعوضوا بالصدر ديال الدجاج اللي غسلته مزيان بالحامض والملح وخليته مرقد تقريبا واحد 3 ديال السوايع. من بعد غسلته عاوتاني غير بالماء العادي وخليته حتى قطر ونشف ليا تماما من الماء باش يتشرب ليا المذاق ديال التتبيله. غادي نوضعوه في واحد لو بول وغادي نتبلوه بشويه ديال الملح، معلقه صغيره ديال الابزار، معلقه صغيره سكينجبير. الا توفر عندكم سكينجبير طري كيكون حسن. غنوضع 3 الفصوصه ديال الثومه اللي حكيتهم في الحكاكه رقيقه. غادي نوضع ايضا 2 معالق كبار ديال الربيع مقطع رقيق. غنضيف معلقه صغيره ديال لاموطارد، شويه ديال الزعتر اللي سخنته وحكيته شويه بين يديا. غنضيف ايضا معلقه كبيره ديال التحميره، واللي توفرات عنده التحميره فيمي كتجي لذيذه بزاف. غنضيف ايضا 2 معالق كبار ديال الزيت، والاضافه اللي كتعطيه واحد المذاق واللون زوين بزاف هو ضيفوا واحد معلقه صغيره من صلصه الصوجه. في الاخير غادي نضيف عصير نص حامضه. غنشرمل الدجاج ديالي جيدا، ضروري ما تدخل معاه التتبيله. بالنسبه ليا انا فانا كنخليه يترقد ليله كامله، واللي ما عندوش الوقت راه واحد الساعه ديال المكانه على الاقل كتكون كافيه. القطبان ديالي بعد ما خليتهم ليله كامله حتى تشربوا ليا مذاق ديال التتبيله، غادي نجيب هاد القطبان ديال العود اللي ضروري ما تفزقوهم في الماء باش ما يتحرقوش لكم في الفران. غنعمرهم، حاولوا ما تكثروش بزاف باش يجيوكم زويونين في المنظر ديالهم. اللي بغى يفرق ما بين كل حبه وحبه بشويه الفلفله وشويه البصله حتى هي كتجي زوينه وكتعطي واحد المنظر ومذاق زوين. بالنسبه لي انا فانا غنكتفي بهم عاديين. غنبقى انا على نفس الطريقه حتى نكمل القطبان اللي عندي كاملين. بعد ما كملت بالنسبه لي انا فغنشويهم في الفران. اللي بغى يشويهم في الفاخر كيجيو ولا اروع. غنستفهم فوق واحد الشبيكه، ولكن ضروري ما توضعوا تحت منهم شي طبسيل هكا ولا شي صحن باش داك الماء اللي غيهبط ما يتحرقش لكم ويعطيكم الدخان في الفران. وكملاحظه ثانيه ما تكثروش بزاف، خليو بيناتهم لي سباس باش يتحمروا لكم من جميع الجوانب. غندخلهم الفران، العافيه تكون من الفوق ومن التحت. ردوا معاهم البال راه دغيا كيطيبوا مره مره، وبقاو تقلبوهم حتى يبانوا لكم طابوا من الجهه الاولى وعاودوا قلبوهم للجهه الثانيه. وهذاك لو جو اولا داك العصير اللي غيخرج لكم منه خذوه وبداو دهنوا به وتسقيو به مره مره داك القتبان ديالكم. خذوها وعاودوا دهنوا بها عاوتاني القطبان من جده وجديد وخليهم كيطيبوا على خاطرهم، ونشوفوهم ان شاء الله في الطبق النهائي. القطبان ديالنا بعد ما طابوا كيجيو على هذا الشكل محمرين ناشفين، كيجيو فتيين كيذوبوا في الفم. قدمتو مع سلطه الخضر العاديه ديال البصله ومطيشه باش هكا نحصلوا على واحد الطبق اللي يكون متكامل. بغيتكم ضروري تجربوه بهذه التتبيله واكيد غادي يعجبكم. كيف ما ديما الا عجبكم الفيديو ديال هذا النهار ما تحرمونيش من لايكاتكم. شكرا لكم على تعليقاتكم المشجعه والمحفزه. بارطاجيو القناه وفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بجديد الوصفات، وانتظروني في فيديو قادم ان شاء الله.